آنسة الرياضيات عملت حادث في المشفى، قال لها الدكتور عندك كسور، قالت له وحد المقامات. شيء بالسما لونه ازرق، دبانه لابسه بنطلون جينز. هاي. حياة الرب لك لسه لسه ما سمعتي شيء. ابو عميد بجيب لي ارجيلتي معيتها. اسمعي اسمعي، انسي لك، يلا نصوت على الكافيه، انسي انسي كل هدول. قال محشش سالوه شو اغرب شغله كتبتها بالامتحان؟ قال لهم كتبت موضوع الانجليزي بالعربي وكتبت تحته انقر للترجمة. لك قال واحد اهله غصبوه يتجوز غصبا عنه، شافها بليلة العرس طلعت بتشبه هذا اللي عم ينزل لي الارجيله، قعد جنبها وهو مقهور، قال لها شو اسمك؟ قالت له جميلة، قال لها ضايقيني كمان ضايقيني كمان. لا لا حبيبي، لك إيه، هذا نفس اللي بحكي لك عنه نكتة. اسمعي زي امسي. قال مرة في اثنين كفار، واحد منهم عطس قام قال الحمد لله، قال له لك حمار نحن اثنين كفار، قال له صح استغفر الله. بتحكي لحالها بتضحك. قال في واحد ميت، اجت مرته على المقبرة عم تساله، قام قالت له تبع القبور، قالت له وين قبر جوزي؟ قام قال لها شو اسمه؟ قالت له ابو عبده، قال لها في قبر بس مكتوب عليه ابو عبده، قالت له الله يرحمه كان يسجل كل شيء باسمي. مسيطرة. اخ بس زي اوجاني بطني، اي ما عاد احسن. زري الحزيرة، شيء بالسما لونه ازرق. ضحك. لك لا لا مو غيمة، لك لا مو طير، دبانة لابسة بنطلون جينز. بس الله لا يوفقك في السنتين، شيل هاي. ان شاء الله عقبال عندها. كأنه زودها شو؟ آنسة الرياضيات عملت حادث في المشفى، قال لها الدكتور عندك كسور، قالت له وحد المقامات. خلص روح قال في اثنين محششين قاعدين على غصن الشجرة، قام واحد منهم وقع لتحت، قال له الثاني شو عم تساوي؟ قال له والله ما بعرف يمكن استويت. ليك شيل الموبايل خلينا نحكي شيء قصة. في وحده كثير حلوة يلا بلاقي لك اياها. يلا. لك وين دقيقة؟ سيدرا بس دقيقة خليكي معي هلا. جايين نقعد معك، حكينا القعدة جايين نحكي لك ما نحكي لك نكتة. شو جايين هيك هيك جايين تحكوا لي نكتة؟ كيفك؟ بتعرفوني يعني شيء؟ لا والله بس صوتك موصل لعنا. بس ثانية اسمعي اسمعي هي. لك ما بعرف مين هدول، خلص بدك يصير. اسمعي هالصيدلانية دقت لجوزها وعم تسأله شو حابب اطبخ لك على الغداء؟ قام قال لها فاصوليا، قام قالت له بدك اياها حب ولا تحميل؟ فظيع. شو عم تسووا؟ شو بدكم مني؟ بدي احكي لك نكتة. شوفي شو بتحكي لي انت ليه؟ في واحد سأل وحدة فقال لها شو اسمك؟ قام قالت له بدور، قام قالت له ما بتدوخي. انا بنعرفك يعني. ايه بنعرفك. هيك يعني. ايوه ايه بنعرفك، كيفك شو اخبارك؟ لكم ساعة بتسولفوا كيفك شو اخبارك؟ اوكي قاعدين عم تضحكوا لكم ساعة وانا بفكر عن جد ما بتعرفوني. عم سايرة. الي ساعة فاتح نكت وقاعد عم دور وعم بحكي على التليفون. لا لا ما بس صوت ضحكتك واصل لاخر الدنيا انت وياها ما شاء الله. المهم انبسطتوا؟ ضحكتوا؟ خلص نحن فكرتنا مو مالها بالفكرة انه انتم تضحكوا.